هنتكلم النهارده عن الفنتلاتوري الارمز، وده البارت 33. وقلنا سلسله موجهه لزملائنا داخلين امتحانات واللي شغالين في الحضانات والزمالات داخلين الماستر ان شاء الله. الفنتلاتوري الارمز لو شفنا بالنسبه للفنتلاتوري الارمز، الالارم از نوت باد ميوزك. تلاقي الدكتور التمريض يحصل الالارم يروح عامل سايلنت ويسيب الدنيا وما بيشيكش على الالارم جاي منين، هو جاي من الفنتليتور ولا جاي من السنسورز ولا جاي من الهيوميديفايرز ولا ايه بالظبط. you have to check first your patient, check your ATT, check your ventilation, check the external devices اللي هي الهيوميديفايرز والسنسورز والاشياء دي كلها. they give you alarm before you check the blood gas or you call for X-ray. Check the thing it's behind you immediately. النقطة الثانية اللي هي level of urgency of the ventilatory alarm. الفنتلاتوري alarm 3 levels: highest وhigh وlow. الهايست immediately would call it life threatening. اللايف ثريتنينج ده ان انت تشيك على الالكتريكال باور فيلير، انت تشوف البلاجز، ممكن يكون البلاجز ذات نفسها او الفيش بتاعت الجهاز نفسها ممكن تكون ايه وقعت او ديسكونكتد، يبقى الكتريكال باور. النقطه الثانيه تشيك على اللوس اوف نيوماتيك باور اللي هي السيستم بتاع الاير ذات نفسه بيكون حصل فيه مشكله، او تشيك على الفالف فيليرز، يبقى اما الباور فيلير او اللي هي النيوماتيك باورز او الفالف فيلير. دول بيسموه الهايست، دول immediately بيكون لايف ثريتنينج، على طول تشيك عليهم بسرعه. النقطه الثانيه ممكن يكون هاي، الليفل اوف ذا ايرجنسي فيه ان هي الهاي دي عباره عن ان هي المشكله بريزيست، ان هي eventually threatening if the problem is present او persist، يعني المشكله مستمره، اللي هي الحاجات العاديه بتاعتنا اللي هي الهاي بريشر، اللو بريشر، الهاي تايدال فوليوم، اللو تايدال فوليوم. هي دي كلها الحاجات دي كلها بيسموها اللي threatening but a problem is persist. Sometimes is not life threatening, just only it's happened one time، وده عاده يكون لها علاقه بالهاي بالريسبيراتوري ريت او الانسبيراتوري تايم. طيب فدي الليفل اوف اورجنسي للفنتلاتوري الالارم. الهايست ان البلاجز وقعت، الفالف حصل فيها فيلير، السيركتس كلها حصل فيها مشكله، ودي بيكون immediately life threatening. It's okay, you have to act immediately. او تبص على الفنتليتور، يبقى ده كل اللي بره الفنتليتور بيسموها external devices of the ventilator. طيب الفنتل لو هي ثريتنينج والبروبلم بريزيست اللي هي جوه الفنتليتور، هتلاقي الهاي تايدال البريشر والتايدال فوليوم والاشياء دي كلها. فممكن تحصل وان الارم اون تايم يكون الريتد ريسبيراتوري ريت والانسبيراتوري تايم. طيب النقطه الثانيه احنا قلنا هتشيك اللي هي اللايف ثريتنينج والهايست، واحده قلنا اللي هي الباور فيلير، البلاجز وقعت، او النيومونيك باورز اللي هي الاير سورسز، هتشيك على الاير سورس، الاير فلو، الاير جازز، هتشيك على الانسبيراتوري فالفز، هتشوف الفلترز، الهيوميديفايرز، هتشوف الالكتريك باورز، هتشوف الاكسترنال فالفز، هتشوف الفلترز، هتشوف المونيتورنج والالارمز اللي هي بيسموها النيمونكس باورز، اللي هي بيسموها الاكسترنال ديفايسز اوف ذا فنتليتور، اللي هي حاجات اللي خارج الفنتليتور، ودي بيسموها لايف ثريتنينج. تقعد انت تلعب في المريض وتلعب في الفنتليتور وناسي ان في حاجات بره الفنتليتور والمريض هي اللي عامله لك المشكله، اللي هي البلاجز. ممكن يكون البلاجز وقع، حد شد البلاجز، او ان يكون السيستم السيركت ذات نفسها فيها مشكله، وعاده بيكون في الهيوميديفايرز وبيكون في الفالفز او بيكون في الاير جازز او الاير ميكستشرز او الاير فلو. دي دايما تاخد بالك منها، ده بيسموها الهايست اند لايف ثريتنينج، على طول immediate. طبعا احنا قلنا لو حصل اي مشكله you have to check your patient first, patient then the tube, then ventilator, then the external devices. لكن تقسيمه الهايست levels of checking for alarming عاده يكون الاكسترنال. لو جينا شفنا هنا الالجوريزم ده الريسبونس اوف كلينيشن تو فنتلاتوري الارم. طب انت دلوقتي حصل الارم،
انت هتعمل الريسبونس بتاعك. الريسبونس بتاعك لازم تكون مترتب، ولازم تكون اورجنايزد وسيستماتيك، يكون سيستماتايزد، ان انت تكون عارف توصل للمشكله بسرعه. ما تقعدش تبقى بانيك وتلف حوالين نفسك، لا immediately يكون عندك في سكيم في دماغك تقدر توصل للمشكله بسرعه. اول حاجه you have to identify the alarm. طيب تشوف الالارم ده جاي منين. هل الالارم ده تقدر تعمل له كوريكت immediately ولا كانوت كوريكت immediately؟ تقدر انت الالارم اللي حصل ده تقدر انت تتحكم فيه على طول، ولا المشكله انها دائما مش هتقدر تتحكم فيها؟ لو انت بتقدر تتحكم فيها على طول كوريكتد immediately خلاص you have to. مثلا حصل ديسكونكشنز، حصل ديفليشنز، حصل اي تي تي، حصل حاجه في المشكله في المريض، انت you have to corrected immediately. لا حاجه لها علاقه بالمريض او بالاي تي تي او بالفنتيليتور او تحت بالسيركت او بيسموه الاكسترنال ديفايس. طب لو هي نوت كوركتد هتقسمها على حسب ان في urgency situation or not. انا هعرف ازاي هنا urgent situation؟ ان انا هشيك على المريض فيزيكال، اعمل فيزيكال اسسمنت للمريض، وهعمل تكنولوجيكال اسسمنت للمريض برضه. الفيزيكال اسسمنت للمريض ان اشوف الريسبيراتوري ايشوز، هل في ريسبيراتوري ستريس ولا ريسبيراتوري فيلير؟ هل الريسبيراتوري ديستريس اللي احنا قلنا تاكيبنيا، ديستريس، ريتراكشن اند اول اوف ذس، دي تعتبر ريسبيراتوري ديستريس. لو ريسبيراتوري فيلير البيبي تلاقي على الفنت ابنك او حصل له ساينوزس امبيدلي ساينوزس، ده تعرف ان ايه؟ ان البيشنت دخل في ريسبيراتوري فيلير. النقطه الثانيه تكنولوجيكال اسسمنت، اشوف الهيموداينامكس بتاعت المريض، اشوف الهارت ريت، البلاد بريشر، الاكسجينيشن، الفنتيليشن، البلس اوكسيميتر والاشياء دي كلها. يبقى انا حددت الارجنسي بتاعتي. طب لو هو نون لايف ثريتنينج، يعني البيشنت المشكله مش لايف ثريتنينج، معنى ذلك انها ترابل شوتنج اللي لها علاقه بالفنتيليتور او الاكسترنال ديفايسز. لو هي علاقه بالفنتيليتور هعالجها، هل التيوب ديسبليز ولا بلوكد ولا حصل نيموثوركس ولا حصل ايكويبمنت فيلير، ولا اللي هي اكسترنال احنا قلنا عليها تشيك من اول البلاج لحد الهيموديفاير، ومن الهيموديفاير لحد التيوب. طيب لو هي المشكله لايف ثريتنينج، لا خلاص امسك المريض وتعامل مع المريض، هتدخل في نيموثوركس، حط بقى اعمل شيست سكيور، ركب شيست تيوب والاشياء دي كلها. يبقى انت لازم يكون عندك سكيم تقدر تتعامل فيه مع المريض لو حصل فنتيلاتوري الارم. اول حاجه شوف الالارم ده يكون كوركتابل، خلاص اعمل له كوركت. هل هي للبيشنت ولا الفنتيليتور ولا الاي تي تي ولا اكسترنال ديفايس؟ نوت كوركتد على طول اسس يور بيشنت واسس التكنولوجيكال، اعمل تكنولوجيكال اسسمنت وفيزيكال اسسمنت. اسس البيشنت في ريسبيراتوري ستريس ولا في ريسبيراتوري فيلير، والتكنولوجيكال هيموداينامكس بتاعه، وتشوف الريسبيراتوري والهارت ريت والبلس اوكسيميتر، وتقسمها في اورجنسي. لا مفيش اورجنسي، يبقى ترابل شوتنج العاديه بتاعتنا اللي هي الدوب، اللي هي ديسبليسمنت او بلوك اوف تيوب، وفي البيشنت بروب او نيوموثوركس، او ان هو يكون ايكويبمنت فيلير، او الاكسترنال ديفايسز فيها مشكله يو هاف تو كوركتد. لا البيشنت ده لايف ثريتنج ويموت منك، ابتدي اعمل له ريسسيتيشن وادخل في الاي بي سي بتاعتك. النقطة الثانية دي، لا ده مثال على الفنتيلاتوري الارم اللي هي الديسكونكشن. شايف الاحمر ده مكتوبة بالاحمر ديسكونكشن، هيبقى حصل ديسكونكشن، يبقى تشيك على الاكسترنال ديفايسز اللي بره، السيركتس والفالفز والبلاجز والاشياء دي كلها يو هاف تو تشيك ات فور ذا ديسكونكشن. اما التيوب اللي حصل لها ديسبليس، يبقى دي كل، او حصل ديفليشن او حصل ليكس، والاشياء دي كلها يو هاف تو تشيك ات. النقطة الثانية، اول ما يديك الارمنج على طول ventilatory problem, patient problem, ATT tube problems او الاكسترنال ديفايسز. يبقى هنا لو هي ventilatory related problem 3S، شيك على السيتنج والسنسيتيفيتي والسنكرونايزيشن، وبعدين الاكسجينيشن فنتيليشن. لو هي السيتنج، الفنتيلاتوري سيتنج تتقسم الى حاجتين، فنتيلاتوري سيتنج وفنتيلاتوري او اللي هي الارمنج سيتنج. الفنتيلاتوري سيتنج اما يكون ان ابروبريت اور ان كومباتبل، اما انت حاططها غلط او حاطط السيتنج مش ماشيه مع الكونديشن بتاعت المريض، شيكت انت على المريض، شيكت على الديزيز بتاعه، وانت حاطط سيتنج غير المريض عنده مشكله معينه او ديزيز معين، مثلا عنده اما ستيف لانج، اما هايبر انفليتد لانج، يو هاف تو بوت سيتنج ريليتد للبيشنت ديزيز.
او انت حاطط البارامتر غلط، او حاطط المودز مش فيت، المريض تعبان وميت وحاطط له على اس اي ام في، او المريض بيتنفس وحاطط له على اي سي، فانت معنى ذلك يبقى عندك مشكله في اما في المودز اللي انت حاططها، يو هاف تو كوركت يور مودز، اما حاطط البارامترز بتاعتك ان ابروبريت او انكومباتبل مع البيشنت بتاعتك، او الالارمنج سيستم اللي انت حاطه السيتنج مش حاطط الالارمنج كويس، مثلا حاطط البرجر 10 وحاطط مثلا حاطط الالارمنج مش فيت مع البارامترز اللي انت حاطط، اما حاططها لو حاططها هاي، فغصب عنك لازم يحصل الايه الالارمنج. او ان انت عندك مشكله في السيتنج بتاعت الفلو سيتنج اللي بيسموها الاير ستارفيشن، يو هاف تو انكريز الفلو او ان انت تشينج الفلو باترن. او انت حاطط السنسيتيفيتي، جيت فالبيشن بيعمل اوتو تريجرنج، حاطط الهاي سنسيتيفيتي حاططها 0.5 لتر بير مينت، وبيحصل اوتو تريجرنج والبيشن ديستريس وتاكيبنك، فبيحصل الارم يقول لك هاي ريت. ده محتاج انت تدخل على الالارم وتشوف مكان المشكله فين في السنسيتيفيتي، ان انت ايه هي هاي سنسيتيفيتي تنزلها شويه تخليها 1 أو 3 لتر بير مينت. او ان انت حصل اوتو بيب معاك، البيشن كانوت تريجر، مش قادر يحصل له تريجرنج، على طول انت بتزود الاكسبيراتوري تايم بتاعه. او في مشكله في السينكرونايزيشن، يبقى انت مشكله في المود، البيشن انت حاطه على بي اس في او بيجا سبورت فنتيليشن اند اتس تو لو فور هيم، يعني هو اتس تو لو، يو هاف تو ادجست تو ريتش تو يور سينكرونايزيشنز. وفي نفس الوقت انت تشيك على الاكسجينيشن والفنتيليشنز والاذر بروبلمز. النقطه الثانيه اللي احنا قلنا اللي هي الاكسترنال ديفايسز، ودي دايما منسيه من الدكاتره والكلينيشنز، حتى التمريض بيتغاضى عنها. والريسبيراتوري ثيرابيست بيقعد مركز لي في الفنتليتور وسايب ما حوالين الفنتليتور. احنا دايما نركز على البيشنت فيرست ذن تشيك على التيوب وبعدين تشيك على الفنتليتور، بس الناس كلها دايما تنسى الاكسترنال ديفايسز اللي هي السنسور، تشيك على السنسورز اللي موجوده على ناحيه التيوب، وتشيك اذا كان البيشنت كان بياخد نيبولايزيشنز ولا ايه بالظبط، تعمل ريسيت للنيبولايزيشن. والهيموديفاير دايما الناس ناسيه الهيموديفاير ده، يبقى كل حاجه في الارمنج وتيجي يكون المشكله في الهيموديفاير ويعمل لك ايه، يعمل لك سايلنت على الهيموديفاير ويكون هو المصيبه كلها في الهيموديفاير. النقطه الثانيه اللي هي alarm again is not a bad music. ده مش كل مثلا تسمع الارم تقول للممرضه ايه ده انتوا ازعجتونا يا ست اعملي سايلنت. طب شوف يا ابن الحلال، شوف الاول المشكله ايه الاول، شيك على ادخل على الالارم سيستم، شوف هو جاي منين الالارم، جاي من البريشر ولا جايه من الهيموديفايرز ولا جايه من السنسورز ولا جايه من الاكسترنال ديفايسز ولا جايه منين بالظبط. شيك على الالارم جاي منين. طبعا لو هو جاي طبعا ساعات يكون كل حاجه كويسه جدا جدا والمشكله كلها في الهيموديفاير. والمشكله اللي عارف الهيموديفاير ده لو حصل فيه مشكله انت بتدخل هيموديفايد هيتد وورمد اير، هيبقى دراي وكولينج اير. لو دخل للمريض كولينج اير هيدخل في هايبوثيرميا، هيعمل لك ulceration اوف ذا ميوكوزا. لو دخل دراي اير هيعمل لك ميوكس بلاجز، هيعمل لك لوس للسيرفاكتن، هيعمل لك ديستراكشن للسيليا. يبقى انت قضيت على الاير واي بتاعه المريض وكده هيطول على الجهاز وتزود الموربيديتي بتاعتك، بس عشان حاجه واحده بس اللي هي الهيوميديفاير ما كانش حاطط له ميه كويسه، او ان هو حصل له الالارمنج حصل بلوكت، او ان هو ديسكونكتد، او ان هو مش شغال، هيؤدي الى المشاكل دي كلها. هو وظيفته انه يدخل هيوميديفايد هيتد اير، ده انت دخلت دراي كولينج اير، بهدلت الدنيا. دخل البيشن في هايبوثيرميا، السريشن ميوكوزا، ديستراكشن سيليا، لوس اوف سيرفاكتان، ميوكس بلاك. دي بيسموها الهيتد اند مويستشرز اكسشينجر. دي طبعا الناس فاكرينها انها هيوميديفاير، ده مش هيوميديفاير يا اخوانا، دي عباره عن هيتد مويستشر اكسشينجر، دي موجوده خارج المريض، يعني بتبقى بتحافظ على الهيتد والهيوميديفايد اوكسجين اللي بيخرج من المريض. الهيوميديفاير ده بيدخل الهيتد وهيوميديفايد اير للمريض، دي خارجه من المريض، بتحافظ ان هي اثناء خروج الهواء يخرج هيوميديفايد ويكون هيتد، عشان ما يحصلش لوس للهيتد والهيوميديفايد وهو خارج من المريض يحصل نفس المشاكل. لا، دي بتحافظ على اللي بيعمله الهيوميديفاير. طيب النقطه الثانيه اللي هي لو حصل لك الفنتيلاتور الارم، اول حاجه لازم تشيك الالارم ده جاي منين، وبيقول لك ايه؟ اول حاجه بيقول لك هاي اير واي بريشر، يبقى هاي اير بريشر، ادخل اشوف الهاي اير بريشر ايه سببه. يبقى احنا قلنا لما تلاقي هاي اير واي بريشر يبقى عندك 3 اسباب، يبقى عندك 3 اسباب. الثلاث اسباب دول هم الايه؟ اما سيكريشن، لاما
اسبازم اللي هي برونكوسبازم يعني، او ان حصل السايز اوف ذا ايدي تيوب، في مشكله في السايز اوف ذا ايدي تيوب. في حاجات تانية طبعا، يبقى عندك ممكن تكون الثلاثه اس التانيين، ممكن يكون السيتنج اللي انت حاططها غلط، السنسيتيفيتي فيها مشكله، السينكرونايزيشن فيه مشكله، السكريشن، الاسبازم، السايز اوف ذا ايدي تيوب. على طول لو قلنا سكريشن اعمل سكشن، لو في برونكوسبازم ادي البيتا اجونست، لو هي السايز اوف ذا تيوب فيه مشكله، حصل بلوك ولا حصل حاجه، لا غيره. طيب لو هي السيتنج اللي انت حاططها ان ابروبريت اون كومباتبل مع البيشن، يو هاف تو ادجست ات. طب السنسيتيفيتي ممكن يكون حاطط انت السيفينيتي هاي، تو ادجست السنسيتيفيتي بتاعتك. لو في ممكن حاصل فيه سينكرونايزيشن او دي سينكرونايزيشن ما بين الجهاز وما بين المريض، يو هاف تو اكت ويز ات. السيتنج اللي انت حاططها اما السيتنج فنتيلاتوري سيتنج او الالارمنج سيتنج. السيتنج اللي انت حاططها لو هو البريشر عالي، يبقى انت معنى ذلك ان انت حاطط بيسموها البي ماكس سيت از تو لو. البيشن فنتيلاتوري دي سينكروني، البيب سيت از تو هاي. يبقى انت حاطط اما السيتنج عاليه على المريض عشان كده طالع لك هاي، لا اما انت حاطط الالارم بتاعك ايه لو. يبقى لو هو السيتنج هاي او الالارمنج سيتنج انت حاططها لو، او يكون المريض بتاعك حصل له اير ترابنج او نيوموثوركس. ما احنا قلنا هاي بريشر يبقى عندك اير واي والفولاي. اير واي يبقى انت زودت الريزيستنس بالسكريشن والاسبازم والاشياء دي كلها، يو هاف تو ريليف ات. او ان انت في مشكله في الكومبلاينس او الفولاي اتسيلف، والكومبلاينس اتسيلف ده بيسموها اللي هي بيسموه ريستريكتيف ديزيز، اما يكون ستيف لانج، اتالكتيك لانج، نيمونيا، اسبيريشنز، نيموثوركس اند اول اوف ذيس. طب لو هو البريشر لو، يبقى الثلاثه دي بتوعنا، اما حصل البريشر قل، يبقى البريشر قل، يبقى انت عندك حصل ديسكونكشن، الجهاز حصل له ديسكونكشن وحصل ليك، او حصل ديفليشنز للكف اي تي تي، او حصل انت حاطط تشيست تيوب حاصل درين فالبريشر كل البريشر رايح، او الفوليوم اللي انت حاطه قليل. فمعنى ذلك كل الكلام ده كله هيؤدي لك الى اللو بريشر. ممكن ساعات يكون انت وانت بتعمل انتوبيشن دخلت التيوب في الاسوفكس. النقطه الثانيه اللي هي بي اي بي فيرسس بلاتو بريشر، اللي هي نفس الكلام. عندك هاي بي اي بي يبقى معنى ذلك مشكله في الاير واي والكومبلاينس. بس عايز افرق هي في الاير واي ولا في الكومبلاينس، لازم احسب البلاتو بريشر. واحنا قلنا البلاتو بريشر هو البريشر اللي داخل الفولاي. لو هو البريشر اللي داخل الفولاي هو اللي لو يبقى معنى ذلك يعني لو والهاي بي اي بي، يبقى دي مشكله في الايروي او في الريزيستنس. يبقى عندك اما سبازم او الاي تي محتاج تتغير او في ميوكاس بلاك. طب لو هو الهاي بلاتو بريشر وهاي بي اي بي، معنى ذلك يبقى الفولار بروبلم. الفولار بروبلم يعني عندك اما اتالكتيسيس، او عندك اللي هي نيوموثوركس، او عندك نمونيا، او عندك بالمونر ايديما، عندك اي ار اس. طيب النقطة الثانية اللي هي الفنتيلاتوري الارم، المينيت فنتيليشن. ممكن يكون المينيت فنتيليشن بتاعك عالي، ممكن المينيت فنتيليشن بتاعك لو. طب لو هو المينيت فنتيليشن بتاعتك عالي، يبقى قلنا حاجة من الاثنين. السيتنج، ارجع تاني للسيتنج، هتلاقي السيتنج اللي انت حاططها هاي، او المينيت فنتيليشن الارم سيتنج انت حاطه لو، او البيشن ابتدى ياخد نفسه. معنى ذلك يبقى انت عندك الايه المينيت فنتيليشن ابتدى يعني. طب المينيت فنتيليشن ابتدى يبقى لو، احنا لو اور ديكريز، الثلاثه دي بتوعنا. الثلاثه حصل ديسكونكشن، حصل ديفليشن للاي تي تي، حصل اللي عندك حاطط انت درين، حصل دي سينكرونايزيشنز. الكلام ده كله لازم انت تشيك عليه وتشوف المشكله فين، او انت حاطط السيتنج بتاعت التايدال فوليوم بتاعتك ان حاططها انت لو. طيب النقطه اللي بعديها الاكسجينيشن والفنتيليشن. البي بي دي ساتوريتد، او انت عندك السي او 2 ابتدى يعلى، او السي او 2 ابتدى ينزل منك. لو البي بي دي ساتوريت، على طول احنا قلنا شيك على البيشن والفنتليتور والاي تي تي والاكسترنال ديفايسز اللي عليه، وعلى طول تشيك على المريض على طول، شوف الاير انتري والشيست اكسبانشن وتوسكالتيت الشيست، وتشوف الاي تي تي بوزيشنز، ولو حصلت فيه سكريشن تشيل السكريشن. طيب هعمل ايه تاني؟ زود الاكسجين، زود البيب، اعمل بلاد جاز، اعمل شيست اكس راي. بس اهم حاجه شيك على المريض، بيبي دي ساتوريت، شيك على مريضك، شيك على التيوب، شيك على الفنتليتور، شيك على الاكسترنال ديفايسز. شيكت على كل حاجه، اعمل بلاد جاز، اعمل اكس راي. طب انت هشيك على المريض ازاي؟ هشوف الاير انتري،
هشوف الاير البريث ساوند، هشوف بايلاترال تشيست اكسبانشن اور نوت، هعمل اوسكالتيشن، هشوف البروب ممكن يكون البروب بتاع البلس اوكسيميتر مش شابك في المريض، اشوف التريسنج لو هو البروب موجود لكن التريسنج مش شغال، الهارت ريت مش ماشي مع الساتوريشن. النقطة الثانية هشوف الفنتيليشن اللي هي السي او 2، لو لقينا هاي سي او 2 اكتر من 45 معنى ذلك اللي بيبقى اسيدوتيك، يعني ذلك في سي او 2 ريتينشن. طب لو في سي او 2 ريتينشن يبقى في مع مشكله اما في الايرويل او الكومبلاست. هعمل ايه لو سي او 2 ريتنشن؟ عايز اشيل السي او 2 ده، ازود الريسبيراتوري ريت او ازود التايدال فوليوم. طب انا عندي لو سي او 2 اقل من 35 ملم ميركوري، هقلل الريسبيراتوري ريت او اقلل التايدال فوليوم. النقطه الثانيه هنا انا في مشكله في الريسبيراتوري ريت او الابنيه، البيبي ابنك، لو البيبي ابنك يبقى انت مشكله في الريسبيراتوري ريت حصل له دروب بلو ذا بريسيت ليفل. طيب يبقى ده اما ابنيه بيرو دخلها اكسيد السيت تايم بتاعك، يبقى البيشنت ده حصل له ابنيه اكسيد، انت حاطط سيت تايم للابنيه دي انها مثلا كل سنتين يديله بريست، لا ده حصل ابنيه في ايه قبل ما يحصل الكلام ده كله. يبقى الابنيه دي سببها ايه؟ يبقى حصل ان البيشنت ده اصبح عنده فتيك، او ان الريسبيراتوري بتاعه يقل نتيجه انت الميديكيشن انت مديله ميديكيشن فمخليه ابنك، او عنده سي ان اس ليجن او سنتر هايبوفنتيليشن او في سنترال ابنيه حاصله عنده. طيب النقطة اللي بعديها اللي هي الكراش فنتيليتور بيشنت تشيك ليست، اللي هي الترابل شوتنج. احنا قلنا بيشنت بيديساتوريت معاك او بيحصل له سادن ديتيروريشن للبيشنت على طول، اللي بيسموها الدوبي اللي هي displacement of the tube، حصل obstruction of the tube، حصل نيوموثوركس، حصل لك الايكويبمنت فيلير، ستيكينج بريث اللي بيسموه الدبل بريث او اللي هي اللي بيسموه الاوتوبيب، واللي حصل له نيوموثوركس واير ليك. طب هعمل ايه في الحاله دي؟ اول ما يحصل الترابل شوتنج على طول immediately check your patient، immediately check your patient، شيل اعمل ديسكونكت فروم ذا فنتيليتور وركب انت الامبو باج وابتدي اديله امبو باج، ويبتدي يشيك على الاير انتري وشوف الاير انتري او البريث ساوند من عند الاكسيلري اريا. لو لقيت الاير انتر داخل في مكان واحد معنى ذلك ان التيوب حصل لها ديسبيسمنت على الرايت سايد. لو لقيت مفيش اير انتري معنى ذلك ممكن يكون الاي تي تي حصل لها بلوك، او في مفيش اير انتري وتلاقي الشيست ابتدى يحصل زي بالجنج او في ساين اوف ذا نيوموثوركس، مع ذلك ان في نيوموثوركس اميديتلي اعمل شيست تيوب او اعمل اللي هي الترانس الومينيشن او دخل باتر فلاي لحد ما يجي لك بتاع الاكس راي وتشوف، وبعدين تشيك على الاشياء الاخرى اللي هي مثلا حصل نيوموثوركس احنا قلنا هتعمل برضو الباتر فلاي وتعمل ترانس الومينيشن وتعمل شيست اكس راي. لو اكويبمنت فيلير اما في الفنتيليتور اتسيلف او السيركت اللي حواليها يو هاف تو تشيك، ممكن يكون حصل ليك فيها او البلاج مش موجوده، اللي احنا فاكر لو قلنا الليفل of the highest level of the troubleshooting اللي هي الاكسترنال ديفايسز، تشيك على السنسورز وتشيك على السيركتس والاشياء دي كلها immediately، وبعدين تبتدي تعمل اكس راي تعمل بلاد جاز وتبتدي تكلم السينيور بتاعك. هنا اللي هي اللي قلنا الترابل شوتنج احنا قلنا عليها نفس الكلام احنا قلنا بيشن ريليتد، فنتيليتور ريليتد، سيركت ريليتد، قلنا اي تي تي ريليتد، وقلنا على طول immediately اوسكالتيت. ده انك لو انت عايز تعرف ان في ليك اوسكالتيت، شوف اول الفم ممكن تلاقي فيها ممكن تسمع صوت ليك او تسمع النك، تسمع النك تحط السماعه عليها هتلاقي في ليكينج حوالين الاي تي تي. وفي نفس الوقت طب عايز تشوف اذا كان حصل ديسبيسمنت هيعمل اكس راي، هتشوف الاي تي تي البليسمنت بتاعها هل هي هاي ولا لو، وبعدين تشوك فور ده تايدال فوليوم لوس ثرو ده شيست تيوب، ممكن يكون انت مركب شيست تيوب ولا حاجه والتايدال لوس بيحصل له لوس، او تشيك بعد كده الايفالويشن فور ذا كوز اوف ذا ريسبيراتوري ريت والبلاد جاز، وتشوف الاخر سيديشن بتاعته اخبارها ايه، وتيفالويت البيشن فور كليرنج السكريشن ولا كان في برونكوسبازم، وتشيك التيوبنج سيستم كلها كونكتد اور نوت كونكتد، وتشوف بعد كده الهيوموديفاير زي ما قلت لك في مشكله في الهيوموديفاير ممكن تحصل له، وبعدين تشيك على الفنتيلاتوري سيتنج اللي انت حاططها ابروبريت اور انكومباتبل ويز ذا بيشنت. كده يبقى احنا خلصنا اللي هي الفنتيلاتوري الارم. وانس ان انت تسمع الالارم اجري على مريضك على طول، شيك على مريض، اول حاجه تعملها شيك على مريضك، ما تعملش سايلنت الالارم، شيك على مريضك immediately check your patient، شوف الهيموداينامكس بتاعه، شوف اذا كان في ريسبيراتوري ديسيس ولا لا، تشوف الريسبيراتوري فيلير لا، تشوف ان هو ابنك ولا لا، شوف هو كويس ولا لا، وبعدين تشيك بعد كده تمسك ايه واحده واحده، شيكت على مريضك اللي جنبه التيوب، اللي بعده الفنتيليتور، بعدين الاكسترنال ديفايسز. ولو ان كل الناس بتركز يقول لك اللايف ثريتنينج للمريض في حالات اللي هي الفنتيلاتور الالارم انت تشيك على الاكسترنال ديفايسز،
لكن احنا ككلينيشن احنا بنشيك على مريضنا الاول، وتخلي حد يشيك لك من اول السيركت، اللي هي اول السيركت من اول البلاجز والاكسترنال ديفايسز هتروح لحد المريض. يبقى انت ككلينيشن دور على المريض، وبعدين كلم الريسبيراتوري ثيرابيست وكلم النيرس شيك لك على الاكسترنال ديفايسز. اكسترنال ديفايسز شوف الباور حصل لها باور اوف، او النيمونيك باورز حصل فيها مشكله، او الفالفز حصل فيها مشكله. هيبقى لك الفنتليتور والهيموديفايرز والاي تي تي تشيك عليهم بعد ما تشيك على مريضك، وبعدين بعد ما الممرضه والريسبيراتوري ثيرابيست شيكوا لك على الاكسترنال ديفايسز انها كل حاجه سليمه. شكرا، سلام عليكم.